واحد 3 شهور دابا ولا 4 شهور ارتفعت بواحد الارتفاع ما شهدناش تقريبا في الحياه ديالنا. كنا كنعرفوا بان الخضره، ولكن كنشاهدوا بان الخضره الى ارتفع واحد النوع معين كيكونوا الانواع الاخرين يعني عاديين. هذاك النوع كتكون عنده الاسباب طبيعيه، يعني فاش في اللحظه اللي كيكون قريب يسالي ولا يلاه بدا ولا تيكون ما كاينش بزاف ولا شي حاجه بحال هكاك، ما فين كيكون الارتفاع. هذا العام راه كلشي مرتفع. الفلفله الصباح الفلفله والخيار والدنجال تيقولوا لهم العطريه كانت كتباع، كانوا تيطلبوا 6 دراهم. البطاطا من 7 دراهم حتى 7 دراهم و50. قليل 6 دراهم في ديك السيده كان شي سلعه عيانه، بعدا حنا شي سلعه عيانه. البصله وصلت ل 10 دراهم 9 دراهم وشي حاجه. خيزو تقريبا ما بين 4 دراهم 3 دراهم و50. اللي كاين هو ما كاين، اللي كاين على حسب الجوده عاوتاني. كاين اللي كيجينا من ولاد زيان وداك البلايص راه واصل 5 دراهم حتى هو 6 دراهم. والتفاح راه كاين من 7 دراهم و50 حتى ل 13 درهم. من العوامل الاساسيه يعني واخا العوامل غنقول لك كلهم اساسيين ولكن مرتبطين ببعضياتهم. العامل الاول كاين الجفاف ولا قله التساقطات اللي شهدت في البلاد ديالنا حنا واحد 6 سنين دابا تقريبا ولا عامين وشي حاجه، والشتا كطيح غير في شي بلايص، ما شي بلايص وحدين اخرين ما كتوصلهمش. زائد استمرار الدوله في واحد ارتكاب واحد الخطا، يعني سمحت انه يترتكب واحد الخطا بحال المطيشه مثلا وبحال البصله. المطيشه محتاجه السوق الداخلي، ما خصهاش تصدر، وعلى الاقل تصدر واحد الكميه اللي محدوده وتحافظ على ان الوفره للسوق الداخليه. هذا التصدير هذا كيحرمنا حنا من المسائل، من الخضره اللي هي جيده اللي كتمشي لبرا. كيبقى عندنا هذا الشيء وكيبقى عندنا واحد الفقر في السوق والفاقه في السوق، يعني في سميتو في داكشي اللي كيطلبوا المواطن الداخل. وكتباع داك الديشي كيتباع بواحد الثمن غالي. زائد ارتفاع واحد العامل اللي هو ما خصناش نغفلوه حتى هو ارتفاع السومه ديال الاسمده والمبيدات. هاد الاسمده والمبيدات اللي كتجي من برا بحال شي مواد اللي كتساهم في الجوده ولا تتوجد لنا الخضره بواحد الطريقه سريعه. بحال الملحه كانت ديال 5400 ريال دابا ولا 700 درهم، وكاينه ديال 29000 ريال، والادويه من 1000 ريال ل 5000 6000 ريال، وكاين يعني بزاف ديال الحوايج. ديك الاسمده والمبيدات كلها ارتفعت واحد الارتفاع صاروخي. كاين اللي ضربت في 6، كاين اللي ضربت في 5، كاين اللي ضربت في 4. زائد واحد الحاجه واحده اخرى اللي هي مهمه بزاف ما خصناش نغفلوا عليها، هي تراجع المساحات المزروعه. يعني البني كامل بحث على المناطق الخضراء اللي كتنتج المواطن ما يستهلكه محليا ولا حتى تيتصدر للمدن الاخرين. زائد ارتفاع السومه الكرائيه اللي هو ناتج السومه الكرائيه ديال الشاحنات وديال وسائل النقل اللي كتجيب لنا الخضار والفواكه من مناطق الانتاج الى مناطق الاستهلاك، اللي ناتجه اولا على ارتفاع ثمن البترول عالميا ولا محليا، وانا كنهضر لك على المسائل المحليه. زائد اليد العامله، زائد واحد الحاجه اللي هي اصلا الدوله كان خصها تدخل فيها بحزم، اما تقراطي من العشر اما تحيده. الاعشار دابا حنا عندنا في مدينتنا كنخلصوا 7% على البيع ماشي على راس المال ولا على الربح، على البيع. بعتي 10000 درهم كتخلص فيها 700 درهم. راه يستحيل انك تجيب فياج ديال البطاطا ولا ديال الخيزو ولا ديال العطريه من اكادير جيبو ب7 المليون وكتخلص عليه 7 في 7 49 4900 درهم اعشار. 4900 درهم عشر. والسومه الكرائيه لاكادير كانت في شحال هذه، يعني كانت واحد المده هذه كانت 3500 درهم 4000 درهم 4500 درهم للشاحنه. شحال ولات دابا الشاحنه؟ ولات 7000 درهم. راه يستحيل هذاك الخضار باش يجيب لك السلعه من اكادير ويخلص 7000 درهم ديال الكرا ويخلص 5000 درهم ديال العشر في المارشي. شحال ولات القضيه تما؟ راه ولات 12000 درهم تما تقريبا. خصو يجيب 12000 درهم عاد يضرب على راسو يجبد واحد 1000 درهم ولا 1500 درهم يقسموا جوج الناس، كيكون واحد في اكادير وواحد هنايا. وربما تقدر تسالي الفياج في نهار ولا يومين ولا 3 ايام، ولا انت على حساب انت ظهرك. ربما تقدر تكملوا بداك الثمن باش بديتي، والثمن باش غتبيع في الاخر ماشي هو هذاك. واش غتصور ولا ما غتصورش؟ رمضان ربما يبقى في هذا الارتفاع هذا. كاينه شي حوايج اللي غادي توجد في رمضان وشي حوايج غادي تكون مفقوده في رمضان. شي حوايج راه غتكون مفقوده في رمضان، بحال مثلا داك التفاح ولا شي حاجه راه غادي القله هذا العام راه كاين غير الثلث ديال الانتاج، راه قريب يكمل. الفريغوات الا تساليتو في الفريغوات يعني مراكز التبريد الاغلبيه ديالهم راه قربوا يكملوا، واذا كمل غتستان غير ديال برا وغتمشي للعصير ديال الليمون يعني البلاصينه وداك الشيء. انا قلت لك دابا حاليا المشرى ديال الليمون بالجمله الكبيره، يعني حنا كنمشيو كنشريو دابا كاين 90 ريال كاين 5 دراهم.
4 دراهم راه ما بقاتش باش تشري ب 4 دراهم وتزيد عليها 2 دراهم ديال لامارج ديال ما بين الخدامه والعاشر والكاميو وداك الشيء. الليمون راه غادي يتباع ب 6 دراهم و6 دراهم و50 و7 دراهم، يعني الليمون غادي يبقى شاد في الثمن هذا. التفاح ربما غادي يطلع اكثر من هذا الشيء هذا. غادي نفكروا حنا غير لهذيك المطيشه وهذيك البطاطا وداك الخيزو وداك المسائل الجميله. اما الديسير غادي يبقى المواطن المغربي غادي اللي عنده راه غيلحق ليه، اللي ما عندوش راه ما غاديش يلحق ليه. راه حتى اللحوم الحمراء راه الا ما تخدش قرار ديال ان العيد ما غاديش يكون تيطلونس ان العيد ما غاديش يكون، والقرار العقلاني هو ان العيد ما غاديش يكون، اللحوم الحمراء راه غادا تطيح. اين فوا يتخاذ القرار ديال ان العيد من دابا قبل ما يدخلوا الكسابه ولا الفلاح يدخلوا البهايم يعلفوهم وداك الشيء وهذا وتزاد مصاريف على عباد الله ويبقى يغوتوا ويبقاو يديروا كذا. راه والله العظيم غتبقى اللحم غالي وتبقى الخضره غاليه وغادي يبقى الديسير غالي وغادي تبقى المسائل غاليه وشيكيه وكل شيء. راه الخضره كتخرج من عندنا حنا بواحد الثمن كتمشي كتضرب بعض المرات في جوج باش تباع في شي بلايص اخرين. الدوله خصها تاخذ تدابير خصها تاخذ اجراءات دابا حاليا باش تحاول تهرس ذاك الغلاء مستقبلا، ترفع الضريبه على بزاف ديال الامور ولا تخففها ولا ترفع القيود. دابا احنا بحال دابا مثلا ما كنهضر معاك على مدينه سلا، مدينه سلا الاعشار اللي كتدخل لها هي كياخذوا منها الوكلاء 1.5%، 1.5%، وسميتو والمدينه كتستافد من 5.5%، 5.5%. وعلاش ما غيخفضوش مثلا 3% ولا 4% ونستافدوا حنا ويستافدوا هما ويستافد المواطن؟